أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. الله أكبر. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. بسم الله يا رب. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط لله تكبير. لله تكبير. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. الله أكبر.
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. الله صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. الله أكبر. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان. لقد خلقنا الإنسان في كبد. الله أكبر. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لا
يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد. الله أكبر. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. الله أكبر. وهديناه النجدين. الله أكبر. فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. لله تكبير لله تكبير على القرآن الآن لله تكبير. فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة. الله أكبر. يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. الله أكبر. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا
بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. الله أكبر. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو لله تكبير لله تكبير على القرآن الآن لله تكبير. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد. الله أكبر. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله